السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نكملوا الدرس ديالنا ديال لا سيسمولوجي. كنا ريدنا بالتحديد في ميزور دي سيزم، شفنا ميزور ريلاتيف كتكون باغ لوبزيرفاسيون كتكون واحد لا فالور استيمي، وشفنا ميزور ابسولو كتكون واحد لا فالور كالكولي وكتكون عن طريق لا مانيتود. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوفوا كي نديروا نحسبوا هاد لا مانيتود من السيزم. نبداو على بركة الله. Alors magnitude d'un séisme échelle de Richter. كاينه واحد لا فورمول سهله وبسيطه هي غادي نابليكيوها باش نحسبوا هاد لا مانيتود. m est égal log a plus f de delta. بالنسبه للدلتا انا راه ما عنديش التليفون، يعني غير قبلوا لينا بديك الاس الصغيره. هاد لا فورمول راه كاينه في بوليكو باش نقلوها صحيحه، ولا بلاصتيك اس ديروا دلتا. الوغ بالنسبه ل a هي واحد لامبليتود ماكسيمال كيكونوا عاطينها لنا، كيقول لك مثلا a est égal à 1 ملم، a est égal à 2 ملم، يعطيوها لنا وحنا غادي نعوضوها نديرو لوغ مثلا لوغ واحد لوغ زوج بلس اف دو دلتا. اف دو دلتا سي فاكتور دو كوريكسيون ديبون دو لا ديستانس ايبيسنترال. كيكونوا عاطينها لنا ديما واحد لا فالور، يعني ما كتبدلش، كتساوي لنا 3. وبالنسبه لدلتا هي لا ديستانس ايبيسنترال. صافي كنابليكيو هاد العلاقه. مثلا كتكون عندنا نفترضوا انهم عطاونا مثلا a est égal à 1 ملم، خلو غادي نديرو m est égal log واحد بلس 3 صافي. حنا لقيناها يعني 3. صافي هذيك هي لا مانيتود. صافي وهني كتبت لكم هذاك ليكزامبل اللي كنت نهضر عليه. سي بون حنا لقينا لا مانيتود. هادشي بلا حساب. كاينه طريقه اخرى باش اننا نحسبوا هاد لا مانيتود غرافيكمون. غادي نشوفوا ثاني حاجه باش نديتيرميني غرافيكمون لا مانيتود دو سيزم، يعني من يعطونا هكذا كنديروا نحسبوا حنا ديك لا مانيتود. اول حاجه اللي خصنا لامبليتود ماكسيمال. ها هي هنا غادي نمشيو نشوفوا، قلنا امبليتود ماكسيمال يعني الحد الاقصى. غادي نمشيو نشوفوا هنايا، ها هو فين باردو هنا. الا تبعتوا حتى التالي غتلقاو مريض في 20 ملم. دابا هنا لقيناه هكا حتى 20، يعني احنا درك لقينا لامبليتود ا ايغال 20 ملم. بقى لنا لو طون. بالنسبه لو طون هنايا لو طون كي نديرو لقاوه تي ايغال تي اس موان تي بي. هاد تي ديال اس فين ها تي دو اس 20 سكوند. تي دو بي تيغال زيرو، يعني غادي ناخدو 20 ناقص صفر، يعني شحال تبقى لنا 20 سكوند. يعني ان الامبليتود تيغال 20 ملم و لو طون تيغال 20 سكوند. هنايا غادي نمشيو نابليكيو هنايا هادشي اللي لقيناه، نابليكيوه على هادشي اللي راه لتحت باش نلقاو لا مانيتود. مثلا عندنا هنايا ها هو الامبليتود ماكسيمال، قلنا اننا لقيناها حنايا سيدي 20 ياك، يعني هنا و لو طون لقيناه حتى هو 20. غادي نمشيو ناخذوا واحد الخط اللي غادي يجمع لنا ما بين ديك 20 ديال الامبليتود و 20 ديال لو طون. فين غادي يريدنا داك الخط في لا مانيتود، هذيك هي لا مانيتود، يعني غتكون ام ايغال فين يريدنا، فين تقاطع لنا دوك الخطوط بزوج. حنا قلنا هنا 20، الو غادي يفوت منه، غادي يفوت على 20 هذه. هاي 20 ديال لا ماشي هنا هكا. المهم راني انا محيت التليفون راني معذبه. المهم حنا ناخذوا المسطره، غادي يكون هادشي يعني في الورقه. المسطره والقلم غادي نسطروا على 20 ديال الامبليتود اللي لقيناها، امبليتود ماكسيمال، و 20 ديال لو طون اللي لقيناها تي اس موان تي بي. هيا تي اس كانت في 20 ملم و تي بي كانت زيرو، يعني غتكون 20 سكوند. وغادي ناخذوا واحد مسطره ونسطروا نجمعوا 20 ديال الامبليتود و 20 ديال لو طون. الوغ هذاك فين تقاطع لنا هنايا، فين تقاطع لنا دوك لامبليتود و لو طون، هذيك غتكون لا مانيتود. وحنا لقينا لا مانيتود غرافيكمون يعني بلا حساب. غادي تكون هنا مثلا 4.8 ام تيغال 4.8 بهذا الشيء اللي عطاونا نخدموا به. وبالنسبه للحساب راه حنا شفنا كي نديرو نحسبوا، يعني عن طريق ديك لا فورمول ديال لوغ ا بلس اف دلتا. وديما اف دلتا قلت لكم كتساوي 3. صافي من مور ما كملنا كي نديرو نحسبوا لا مانيتود ضروري من مورها شي حاجه متعلقه بديك لا مانيتود. الوغ دو لينيرجي ليبيري لوغ او كتكون ديما اون جول، ديما لينيرجي كتكون اون جول ايت ايغال 4.8 بلس 1.5 فوا ام فوا ديك لا مانيتود اللي حسبناها. مثلا غادي ناخذ واحد ليكزامبل ساهل. قلنا ليكزامبل بعدا ديال قبيله ام ايغال 3. الو غادي نمشيو نعوضو صافي. لوغ او ايغال ديك 4.8 تبقى هي زائد 1.5 هي فوا 3. هذيك الام نعوضوها ب3 ايغال 9.3.
دابا عندنا log e est égal 9,3. حنا بغينا غير e. الو غادي كاين باش نحيدو اللوغ ضروري ما ندخلو ليكسبونونسيال، يعني ان e est égal à 10 à la puissance 9,3. يعني هادشي حنا ديجا كنا نديروه في الباك، يعني باش نحيدو ديك اللوغ غادي ندخلو ديك العشرة غتولي لنا 10 أس 9.3. بالنسبه لديك 10 أس 9.3 غادي نحاولوا نقسموها، ما نخليوهاش هكذاك. 9.3 هي 0.3 في 9. غادي نقسموهم، يعني انها تساوي 10 أس 0.3 في 10 أس 9. بالنسبه لديك 10 أس 0.3 الا درناها في لا كالكول غادي تعطيك 2، وديك 10 أس 9 غادي تبقى هي يعني غادي تولي لنا 2 فوا 10 على بويسونس 9 جول. صافي هذا هو الحساب. بالنسبه لهذا الحساب حاولوا ما امكن ما تخليوهاش مثلا يعني 10 أس 9.3، يعني ديروا هذا الحساب اللي قلت لكم، تقسموا هذيك الديس تقسموها، يعني كناخذوا مثلا 10 أس إكس فوا 10 أس إيكغيك هي تساوي 10 على بويسونس إكس بلس إيكغيك. موراها غادي نشوفوا لي زون سيسميك. قلنا بلي ان هاد لو سيزم اصلا على هادشي كامل على مطالع على ان بروباغاسيون دي زون سيسميك هما اللي كيعطونا واحد لو سيزم. هاد لي زون سيسميك مقسمين لزوج، كاين لي زون دو فوليوم و لي زون دو سورفاس. بالنسبه لي زون دو فوليوم اوند بي اي اس بروباغ ا لانتيريور دو لا تير. شفنا في لا فيديو الاولى بلي ان لو سيسموغراف فيه لي زون بي اس و ال، كاين حتى ار ولكن هنا ما عندناش داك لو سيسموغراف. هادو تا هما تقسموا. بالنسبه للبي او اس كيدخلوا في لي زون دو فوليوم، بروباغ ا لانتيريور دو لا تير، كينتشروا في الداخل ديال الارض. وبالنسبه ل وحتى ار بروباغ ا لا سورفاس، يعني كينتشروا على سورفاس دو لا تير. وغادي نشوفوا كل وحده ولي كاركتير ديالها، مثلا بي بوحدها والاس بوحدها والال بوحدها والار بوحدها. نبداو مع لي زون بي. Onde de compression, les ondes longitudinales déplacement parallèlement à la direction de propagation. بالنسبه لهاد لي زوند بي حنا ديجا شفناهم في الباك، الا نفكركم بهم موجات طوليه. هاد الموجات الطوليه كيتابليكاو على النابض. اون فوا كنتيريو النابض الا لاحظتوا منين كنطلقوه كيمشي بواحد لا ميم مانيير لونجيتودينال، يعني مستقيمي، ما كيطلعش ما كيكونش بيربونديكولار ولا كي ترانسفيرسال ولا كيمشي نيشان. صافي. وهذيك الجمله ديال ديبلاسمون باراليلمون دو لا ديريكسيون à la direction de propagation راحنا كنا كتبناها بالعربيه في الباك. اتجاه الانتشار يوازي اتجاه التشوه. صافي هادو هما لي زوند بي. نفوتو لي زوند اس se propagent dans les solides seulement، يعني هما كينتشروا في لي سوليد ما كينتشروش في لي ليكيد. زون ترانسفيرسال هنايا بالعربيه حتى هما هادو موجات مستعرضه، يعني ما كما كتشوفوا هذاك لا ديريكسيون ديال البروباغاسيون ما كتكونش باراليلمون مع لا ديريكسيون ديال الديبلاسمون. يعني هنا كيكون العكس ديال لي زوند الاولين ديال بي. وهنا هادو كيتابليكاو على الحبل. الا كتشوفوا لاكورد منين نضربوها ما كتمشيش نيشان، يعني كتمشي يعني كما راكم تشوفوا هنا في هذا الرسم كتمشي وكتطلع كتولي عاوتاني كتطلع. هذوك الموجات يعني كيبقاو غاديين ترانسفيرسال. صافي يبقاو لنا بذلك غير لي زوند دو ال، les ondes de Love, de grande amplitude, caractérisées par une oscillation dans un plan horizontal perpendiculaire à la direction de propagation. Il se propague dans les solides non homogènes. هنا كما كتشوفوا راه الرسم هو اللي كيبين كاع واضح بانهم هاد الموجات كينتشروا perpendiculaire، يعني عمودي، بطريقه عموديه. يعني ان الاتجاه ديال التشوه كيكون عمودي على الاتجاه ديال الانتشار. وهاد الموجات كينتشروا في لي سوليد نو هوموجين، يعني في الحاجه الصلبه غير متجانسه. وبهذا غادي نكونوا كملنا لا فيديو ان شاء الله ديال اليوم. ما بغيتش نطول بزاف باش يعني ان هاد المعلومات ما يكونوش بزاف في لا فيديو. حتى لا فيديو ان شاء الله ونكملوا لوكاليزاسيون دان تروبلمون دو تير باش ندخلوا في لو بوت زوج اللي هو ليتود دو لا ستركتور انترن دو لا تير. الى عجبكم الفيديو واستفدتوا معايا ما تبخلوش عليا بواحد اللايك وابوني. شكرا.